Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Quranic Qaida in English. Lesson number 4. Vowels. Fatah sign. The Fatah sign is always above the letter, like Ba Fatha Ba. Let we start the lesson with ta'awudh and tasmiyah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. دال فتحة دا، ذال فتحة ذا، را فتحة را، زا فتحة زا، سين فتحة سا، شين فتحة شا، صاد فتحة صا، ضاد فتحة ضا، طا فتحة طا، ظا فتحة ظا، عين فتحة ع، غين فتحة ظا، فا فتحة فا، قاف فتحة قا، كاف فتحة كا، لام فتحة لا، ميم فتحة ما، نون فتحة نا، واو فتحة وا، ها فتحة ها، همزة فتحة ها، يا فتحة يا. The vowel sound Fatha.